وصلتنا اليوم من الهلال الأحمر الإماراتي دعم إلنا كرتونة وصندوق كبير، وراح نشوف شو فيها. يلا نشوف المحتويات. هي الكرتونة رح نفتحها بمساعدة جوزي، راح نشوف شو فيها. أول إشي مناشف، 1 2 3 مناشف، 4 مناشف. وهي هيك المناشف عبارة عن 4 مناشف. معنا راح نشوف باقي الأغراض. يلا، وهي معنا هيك شامبو الاستحمام للجسم، 2 شامبو جسم. وهي هيك شامبو الشعر، شامبو الشعر نظيف، نوعية نظيفة وجيدة، نشكر أهل الإمارات. عندنا 2 شامبو، 2 شامبو شعر، وكريم فازلين للجسم. هي كريم فازلين للجسم، والله انهم بحسوا فينا في هالشتاء. وهي معجون الأسنان، معجون الأسنان الكثير من المعجون الأسنان، 3 معجون. فراش أسنان من أنظف أنواع الفراشة، فراشة طبية. هاي 5 فراشة أسنان. وهاي بوكتين شفر حلاقة، كل علبة فيها 5 حبات شفر، 5 شفر. وهاي بامبرز أطفال، بامبرز أطفال بوكيت 1. وهي حليب رينو لاك، حليب رينو لاك أطفال لعمر شهر. 2 حليب. اللي بعده ببرونة أطفال وفاين معطر كلينس 1. ببرونة أطفال الرضاعة. وهي صابون جونسون الأطفال، صابون جونسون الأطفال 6 صابون، 6 صابون، 6 حبات صابون. مشاطة الشعر 2 مشاطة، مشاطة الشعر. وهي المحارم الكلينس 2 محارم، هاي علبتين محارم. هاي ليف أطفال، ليف أطفال للاستحمام، 4 ليف أطفال للاستحمام. وهيك خلصت معنا الكابونة، ونشكر أهل الداعمين. وهذا حاجات خاصة بالنساء. نشكر الداعمين لأهل قطر، نشكر أي حد بيساعدنا. انضموا إلنا، اشتراك بالقناة، تفعيل الجرس.